وين ما بتروجي؟ ولا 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 ولا. لا ما هذا هون ما بتروجن. اوه شو عمل فيني؟ اوه طيرني يا شوال. اعزائي الكرام، كما ترون نزل سلاح ال Trojan بلعبة Free Fire. مثل ما بتعرفوا كمان بنفس الوقت سلاح ال Trojan من احد الاسلحة اللي قوية من قرب كثير، بس ولكن مع هذا ال skin كمان شاب شيء يعني شفته انه ممكن يعني يصير دمار من كوكب اخر او دمار فضائي او ما اعرف شو بدكم تسموها، سموها اللي بدكم اياها. المهم عندنا هون موجود اثنين سرعة تحميل. شو معنى اثنين سرعة تحميل يعني معلم؟ يعني خنز Pro Max بكل صراحة. واليوم ان شاء الله بهذا المقطع طيبين رح ندخل على هذا الحدث ونحرق الحدث ونجرب هذا ال Trojan شلون وضعه معلم من قرب ومن بعده وكل الاشياء، ونجرب شو راح يكون وضعنا في ال game. و let's go يا طيبين. نعمل هون تالي. اوه حتى هون في والله صراحة في ثلجة حلوة كمان يا اخي. ثلجة، اوه شو الثلجة يا شباب؟ صراحة ثلجة يعني فيها effect يعني 3D تقريبا، يعني ثلاثي لبعض. والله شيء حلو. تمام خلينا نعمل لها تأكيد. يا سلام. بسم الله. هل يا ترى راح تكون نجيب من اول لفة ولا كيف؟ ما اعتقد. بسم الله خلينا نشوف اول لفه. طيبين اعزائي الكرام نشوف هذا الكتاب، تاجة الكتاب. شوف حلو على جدار الذكريات البرمودا. الله على الذكريات. والله صح، ذكريات برمودا شباب، صح الكتاب. صراحة انا ما انتبهت لها الصراحة، هلا بشوي يعني ركزت عندي ال reloading صار معلم، بتعرف هي اللي شاب طلع فوق الراس ما تعمل. هلا صارت معي معلم، صار معي شوية lag بس ولكن حلوة. okay اول لفة بسم الله let's go. ايوه بام. okay okay انا بعرف يعني الحفظ بيض يعني كالعادة من اول ما خلص مرة، يمكن مرة صارت معي بس ولكن ما راح ترجع تصير معي المرة الثانية ابدا. هات لنشوف. ايوه يا جدو انا بعمل هيك براسي ابى وين هي اللفة بعد ترى توقفت على اليمين. هات نكمل نشوف. اوه ايش هذا؟ ايش هذا؟ هذا بيت، هذا شو هذا؟ صندوق، صندوق غنائم. اوه يا لك سبيل بيك القديم. ايه بيت البيت المدرسة. شو كنا كنت ايه اتذكر انا كنت اسميه بيت جده وشو كنت اسميه زمان. لشوف متابعين المقربين البعيدين القديمين اقصد، يعني تتذكروا ولا ما يتذكروا معنا ايام ال stream. روح. اوبا طلعتنا الثلجة. يا سلام حلو حلو، لازم نجربها كلها، تجرب كل شيء هلا. okay so هوني هلا باقي لفتين يا جماعة. اوبا هون باقي لفتين يا شباب، ترى الوضع حبيبي والله. معقول يطلع لي skin شباب؟ بسم الله. لم تزبط معنا اللفة الأخيرة حبيبي والله. حسنا okay، بس ليش هيك يعني ايام زمان كنا نعمل هيك، نعمل تزويد مباشرة. okay ما في مشكلة، خلينا ندخل على ال Trojan نشوف الوضع شلون. نجي لهون، اين هو ال Trojan؟ Trojan Trojan تزويد. okay نزود الاشياء الثانية اللي اخذناها كمان مثل الثلجة. أين هي الثلجة؟ القنبلة، القنبلة، الثلجة، الثلجة، أين أنت يا ثلجة؟ أها ذكريات برمودا، يا سلام عليك. البرازيل يا إلهي، زمان على البرازيل يا جماعة، أيام زمان أيام برازيل. إيه أيام هالدويرة، شفنا الدويرة كلها على بعضها يا جماعة. هالدويرة كانت معلم فايتات، كان يمين يسار بوم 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 تضرب وين ما تروح معلم تسمع الضربات حبيبي والله. نشوف وضعهم عليهم، راح يكون في ضربات هون كمان ولا شلون؟ يا الله ايام صار لي زمان ما يلعبن Purgatory. يا الهي ان شاء الله شفنا شي Trojan نبربر فيه اللاعبين بلاز. يا الهي يا للروعه، انزل عليكو. نشوف مين shotgun. اوه بربر، على البربر، لدي سلاح، لدي البربر، لدي البربر. وين اللاعبين هنيك معلم معبيين. سامعكم شباب، طول بالك بس بدنا نجرب Trojan عليكم شوي. وين راح ابو شريك؟ اي واحد سامعك. ويه ويه bot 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 وي يا والله البوتات معلم، يلا بكل مكان بكل مكان عليكم عم بدمك. يخرب بيت العملي. واحد تاني. لا please لا لا ابو الله يرحم حبيبي والله. اقعد والبربره. اقسم بالله معلم هي اول مرة بحياتي ببربر بهالطريقة هاي. جايين ولا شلون؟ شو عم يعمل؟ عم بلعب بوكس هذا هون، شو عم يعمل؟ شو عم يعمل هذول؟ بوكسو. لك لك شكله صاحبنا. وين رايح ابو شريك؟ الله على الاصفر يا اخي، والله انا ملك الاصفر معلم. وين هذا؟ رايح يساعد، ايش في؟ وي هي لاعب. اوه وين رايح؟ وين وين وين؟ يخرب بيتك. وراي وراي وراي. بعرف عامل دمك. لك رميت رميت ترجع علي يا شو الغبي. وين رايحة هاي؟ ما بقى عندي تلخ. متت متت يا الهي متت. عنا هون بركب ايه صاروا تصدقون يعني بالعادة مالي ما العب ابدا بالسلاح التوجه صراحة، قليل كثير كثير صراحة يعني. والله هذا الشيء يعني فرج. Damn. Okay خلينا نجرب على ادم معلم. ادم ول كم ضربه بضرب هذا معلم؟ 9. ضربتين مباشرة معلم. تك تك ثلاث ضربات فرد مرة. صدقوني هي اول مرة، صدقوني صار لي زمان مالي يعني حبيبي والله. ثلاث ضربات ثلاث ضربات يا لطيف. هذا معلم اذا بتعمل هيك بتشق اللاعب شق. وال وال so ندخل بربر اللاعبين، ندخل بالجوا الداخل معلم. شوف وضع شلون. معكم شباب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. بدنا ندخل نجرب نراجع عليكم. ايوه وين البني ادمين؟ السلام عليكم. ايه شو عم هذا؟ يعني هذا مستلم الاسطورة معلم، راح نبربر اصبر شوي. معلم حبيبي والله. Okay Trojan، نجرب ال Trojan. Let's go boy. Hello وينكم شباب؟ السلام عليكم. عندنا ذاك الاسطورة، قول لي وين؟ اوف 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 ايش هو؟ نامه هريته هري يا شباب. تعالوا تعالوا، ايش في هون؟ و هاي شنو؟ اقسم بالله ايش السلاح يا شباب؟ Hello damn. ماله ها سوي بربر هذا؟ ويل ايش هو هذا؟ هريته هري هذا معلم ال number 1. شوفوا ويل بس على فكرة اوبا ايش في؟ ايش هذا معلم؟ اما شو متت انا هذا؟ يا الهي عين جد سلاح معلم سمعك. اوه انا هلا الاسطورة معلم، كل العين عين عين كله علي. قنابل قنابل معلم، ايش في؟ قنابل قنابل قنابل. الو ايش في؟ يخرب بيتك عليك انا خايف. اصبر نطلع من هون. والله قتلته معلم يا جدك. شويته شوي. اللي بعده اللي بعده. والله Trojan باللوز ها ماشي مو شيء. تعالوا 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 نسلم على هذا. يا جدك ايش في؟ لو وين وين؟ جابني والله معلم كفو. يلا روح روح ايش اوف. لا عن جد شباب سلاح باللوز. حتى مش من الثلج، نشوف الثلج. الكتاب معلم يا سلام، ايش هالكتاب يا سلام. شوف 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 كتاب وافكتات يا سلام. شي حلو ها، شي حلو هال Trojan عجبني.